النمر شنو سوالك؟ عظمي. باع عليك زعطوط، احكي لهم الحقيقة لا ادوس راسك. وكلام الله مرة ثانية حتى رقبتك اقطمها، مو بس رجليلك. انا احمد ربك العالم كضتني، ولو ما كاضتني وكلام الله انا عابر للمعاء، حتى معاء اكلها. اضراط لا تظل الضرط. قاعدين انا وزوجتي، ايش طببك علينا؟ ثلاث سياجات عبرتني، ايش هدود بيك؟ شافوا الحديقة مال الحيوانات، فرادوا يعني شلون يتفرجون على النمر او على الاسد او على اي شيء. كستلم هذا لب عم انت شو يتفرجون؟ شو دجاج؟ غير وحوش، احنا مفترسة، انت ايش تضرط؟ عبروا الحاجز الامني الاول اللي هو ما يقل السياج الاول. نعم، ما يقل ارتفاع عن متر او اقل المتر. احسنت، الحاجز الامني يعني شنو هو؟ هسه تخيل انا نمر فهمتها، يعني اكو ورا هذا السياج وحوش مفترسة، بشر دير بالك تعبرها ترى تروح بالرجلين، بس انتوا تضرطون البشر والله العظيم. ينطي اكل للنمر، يمكن رجله قريبه، ما ادري شلون تناوش رجلين النمر. ولك نمر، انا نمر يا الاثول، يطي الاكل شنو؟ مربي له دجاجه، تشلي بالي مال حراسة، غير نمر، نمر انا متوحش، نمر نمر. رجله اليمنى هاي تدري انت، هاي رجله اليمنى يعني ما ضرت، بس شو اسمه، رجله اليسرى نفس الحالة. والله حبيبي راح اعطيك اياها من الاخير لين طولت على الناس، الفيديو راح يصير ساعة، شي قصيدة. المهم اني نمر وياك ومفترس هم وياك، بس حيوان انا ما عندي عقل يا عيني يا قلبي، ما افرق اللي يجيبوا لي اكل مثلا سمك، لحم، دجاج، بشر، اكل اسحق اخضر يابس، لان انا عايش بالعراق، ابويا مصموط، الله وكيلك اتغدى ما اتعشى، قسما بالقران، وانا ما اريد احلف وداعت جهالي. فابنك يجي اكلت شوية من زريراته، طارت الدنيا. هسه مو جاك ابنك ونايم بالمستشفى، الله يقومه بالسلامة ان شاء الله، بس قل له عم بعد لا يعيدها لا هو ولا غيره. احنا وحوش مفترسة، تعبرونا شو تريدون؟ انطق وياكم صوره، اليوم نورني ابن امي، غير مفترس اني، رحمه لوالديكم، والله تخبلون ما يتخبل العراقيين.